عاملة دايت ونفسك في حاجة حلوة سهلة وسريعة؟ مفيش أسرع من بريوش ال10 دقايق من غير أي نوع دقيق، من غير جلوتين ولا عجن ولا تخمير، هش وطري جدا وبجد طعمه خطير. لايك وشير ويلا بينا نشوف عملته ازاي. أول خطوة معايا هنزل بالبيضة كده معايا في طبق. طبعا بما إن في بيض في الوصفة فلازم هستخدم نكهة. هضيف فانيليا وبعدين هقلب الفانيليا مع البيضة بالمضرب اليدوي شوية بحيث إن أنا أدخل برضو شوية هواء للخليط. بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، يعني خفقتها شويه حلوين لغايه لما عملت بابلز كده ودخل شويه هواء للخليط. دلوقتي هنزل بنص كوبايه من الحليب البودر المجفف، وطبعا زي ما قلت لكم وارد ان الكميه دي تزيد معلقه او 2 على حسب حجم البيضه، واحنا بنقلب دلوقتي هنكتشف مع بعض. يعني كمان هضيف البيكنج باودر اللي هو حوالي نص معلقه صغيره مليانه، وهقلب. هخلي دلوقتي خطوه الشوكليت شيبس شويه بس لما اشوف القوام هيظبط بنص كوبايه الحليب دي ولا هحتاج ان انا ازود شويه. لا، هو القوام مظبوط جدا اهو. هو العجينه بتكون ملزقه، عمرها ما بتكون عجينه زي عجينه المعجنات يعني تقدري تمسكيها بايديكي كده وتشكليها، لا خالص. العجينه دي مختلفه عن اي عجينه انا قدمتها معاكم في القناه، مختلفه عن عجينه دقيق الشوفان والدقيق الاسمر واي دقيق هتستخدميه. هي بتكون ملزقه ولزجه بالطريقه دي، بس ملزقه على تقيل. يعني انتوا شايفين وانا بمسكها كده وبنزلها قدامكم زي تقيله. هو انا عايزاها تكون كده، ما تكونش اخف من كده خالص. اخر خطوه دلوقتي هضيفها هو الشوكليت شيبس، وممكن كمان كتزيين من فوق الوش ابقى ازود شويه الشوكليت شيبس في النهايه. هقلب الشوكليت شيبس دي حلو جدا عشان تدخل في كل اجزاء العجينه. كل اللي انا بقى هعمله دلوقتي ان انا هسيب العجينه دي تريح لمده مثلا 10 دقايق. هنلاقي العجينه تماسكت شويه قوامها عن كده عشان اقدر ان انا برضو اشكلها. هسيبها تريح 10 دقايق كده وارجع لكم. دي معايا الصينيه اللي انا دلوقتي هشكل فيها البريوش بتاعي. حطيت فيها ورق زبده، ولازم نحط ورقه الزبده دي لان العجينه بتلزق بالشكل ده، وهدهنها كمان بالزيت احتياطي علشان لما اجي اطلع البريوش بعد كده بعد ما يستوي يطلع معايا بسهوله من غير بقى ما يكون لازق في ورقه الزبده ولا يتقطع مني. كده رجعت لكم بعد حوالي 10 دقايق. نبتدي بقى نشكل مع بعض العجينه بتاعتنا. حطيت في ايدي مش زيت ولا حاجه خالص، بلتها بس بشويه ميه، وهبدا امسك كده قطعه من العجينه بتاعتي الجميله دي. شايفين اظن ازاي هي تماسكت جدا، واضح معاكم. والميه هتسهل لنا بقى ان شاء الله جدا ان احنا نشكلها كوره كده بالشكل ده من غير زيت ولا حاجه خالص. شايفين؟ وابدا احطها على طول كده على ورقه الزبده. ابل ايدي كده شويه ميه كمان واخد قطعه تانية من العجينه. انا هعمل 3 من البريوش بالعجينه بتاعتي دي عشان يطلع حجمهم يعني حلو كبير شويه، لكن لو انت عايزه تشكليها قطع اصغر من اللي انا عاملاها براحتك. حجم التشكيل ده بتاعكم انتوا اهو بالشكل ده. وهحط التانية دي برضو كده هنا، وطبعا ما بين كل واحده وواحده نسيب مسافه. اخر واحده برضو هحط في ايدي كده شويه ميه، وابدا اخد بقى كل اللي قدامي ده معايا كده. هي دي طريقه التشكيل بتاعته، واحطها برضو كده على ورقه الزبده بالشكل ده. شايفين شكلهم؟ اختياري بقى، لو حابه تزودي فوق الوش كده قطع من الشوكليت شيبس براحتك، مش عايزه تزودي برضو براحتك عادي جدا. انا حابه ان انا احط كده فوق الوش كام قطعه يدونا شكل جمالي. وده كده بيكون شكلهم النهائي بعد خلاص ما حطيت الشوكليت شيبس فوق الوش. شايفين شكلهم حلو قوي من دلوقتي بجد. بالنسبه لخطوه التسويه، ينفع تسويهم في الفرن وينفع كمان في الاير فراير، وتقريبا وقت التسويه بيبقى زي بعض بالظبط. انا بالنسبه لي هدخلهم في الفرن على درجه حراره 180 في الرف الوسطاني، واستنوني بقى لما يطلعوا اقول لكم بالظبط تفاصيل التسويه ونشوفهم بقى مع بعض من جوه. ده ما شاء الله معايا بيكون شكل البريوش بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن.
ما بيقعدش في التسوية اكتر من 8 دقايق بالكتير يعني. اول ما بياخد لون ذهبي من تحت بتطفي الفرن وتفتحي عليه الشواية عشان ياخد برضو لون ذهبي لذيذ كده من فوق الوش. شايفين ورقة الزبدة ازاي مش بتخليه يلزق معانا؟ دي مهمة جدا في الوصفة دي ورقة الزبدة. وده شكله من ورا لونه ذهبي كده وتحفة. بالنسبة للسعرات الحرارية في قطعة البريوش الواحدة هتوصل ل60 سعر حراري، فهي سعرات بسيطة جدا. وجبة فطار او في وجبة سناك ممكن تاكلي لغاية قطعتين مع اي مشروب، قهوة، شاي اخضر، نسكافيه، واستمتعي بجد بكل قطمة فيها. طعمها خطير، وزي ما انتوا شايفين قد ايه هي هشة وطرية وعاملة زي السحابة بالظبط، خطيرة. انا بالنسبه لي فعلا ما كنتش محتاجه خالص اضافه سكر دايت للوصفه، لان الشوكليت شيبس مديها سكر لذيذ جدا، فبالنسبه لي كده حلوه قوي. لكن لو انت بتحبي الحاجه مسكره قوي قوي، لا ضيفي في العجينه نفسها سكر دايت. لو عندكم بقى مقادير الوصفه ومجربوها ومستنياكم ترجعوا تقولوا لي رايكم في الكومنتات. رايكم بيهمني قوي وبيشجعني اقدم لكم وصفات احلى واحلى. وفي نهاية الفيديو زي ما عودتكم خليني كده افكركم بمجموعة من وصفات البريوش اللي قدمتها معاكم في القناة. طبعا عملنا مع بعض وصفات كتيرة جدا على مدار السنين، يعني دايما بعمله معاكم بدقيق القمح الكامل لان هو اقرب نتيجة للي هو بالدقيق الابيض. ما ينفعش مثلا نعمله بدقيق الشوفان، ما ينفعش دقيق الشعير. فده اول شكل وصفة معايا شبه كده الفطيرة، وكانت طالعة ترند في فترة معينة اسمها فطيرة السلطان. طبعا انا اي ترند بحاول احوله معاكم لطريقة صحية، زي ما عملت الفطيرة دي، فطيرة السلطان او فطيرة البريوش بالطريقة دي. شكلها خطير بجد بجد، كانت طالعة تحفة. يعني انا نفسي ما كنتش متخيلة هتطلع جميلة بالشكل ده. وكنت حاطة في الحشو كده شوكولاتة دارك، ممكن تستخدمي اي حشوة انت تحبيها، تجنن. انصح كل اللي ما جربهاش ان هو يجربها. وتاني وصفه معايا وهو بريوش بحشوه الكاسترد. ممكن تحطي زبيب، ممكن تحطي تشوكلت شيبس مع الكاسترد، بجد خطير. بيطلع طري كده البريوش وجميل جدا. كمان وصفه للبريوش هي وصفه النهارده، ولكن قدمتها معاكم قبل كده بطريقه مختلفه تماما، بحشوه مربى بالطريقه دي. مربى طبعا صحيه، تشتريها انت جاهزه او تعمليها انت بنفسك في البيت منخفضه السعرات. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي له قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامه.